السلام عليكم متابعي برنامج بالعربية في قناة الأفوانات. أهلا بكم إلى موجز أهم الأنباء في السنغال، يقدمه لكم عبد العزيز جوب. قضت محكمة دكار بالسجن 3 أشهر مع وقف التنفيذ على الناشط السنغالي جي ماري سانيا، وذلك بعد اعتقاله بتهمة انتهاك سيادة الدرك الوطني. ويأتي اعتقال الناشط جي ماري سانيا عضو حركة فرانس ديجاج بعد مشاركته في الأسبوع قبل الماضي في مظاهرات ضد استغلال قطعة أرض واسعة على نطاق 1000 هكتارات لصالح رجل أعمال موال للنظام الحالي في قرية باكار، لكن السلطات الأمنية تجاهلت عن ذلك، بل أصرت بتوقيفه حين نشر عبر حسابه بفيسبوك منشورا أشار إلى أن شعار الجديد للدرك الوطني هو العار والتعصف بمكان الشرف والوطنية. عاد بركبة إلى كلمات ماكي سال في الولاية الثالثة أمام جمهور من الصحفيين المدعوين للقصر الرئاسي، وهي قوله: أنا لا أقول إنني سأكون مرشحا في عام 2024، ولا أقول عكسه، لأنني إذا فعلت ذلك فإن وزرائي والمديرين العامين لن يعودوا يعملون. وفقا للصحفي، إذا كان هذا هو الحال فهذا يثبت أن ماكي سال مدير سيء، ويعتقد أنه في مواجهة التاريخ ومن أجل مصلحة البلاد يجب على ماكي التنحي عن السلطة في عام 2024. أعلن المدير العام لصندوق الإيداع والشحن من دبي، حيث يقيم حاليا عن مشروع مروحية للنفط السنغالي يعتمد الشيخ أحمد تيجان به، الذي يشارك في معرض دبي الدولي إكسبو 2020 دبي، على خبرة الإمارات العربية المتحدة في إنضاج المشروع المذكور الذي كان يعمل فيه منذ شهور. يدين التحالف من أجل الجمهورية بشدة الأحداث الأخيرة في زيغانشور، ويؤيد دودوكا. حزب APR يقدم دعمه الكامل للرفيق دودوكا الذي تعرض للهجوم في زيغانشور، ولهذه الغاية فإنه يؤكد رغبته الراسخة في محاربة أي شكل من أشكال العنف أو التخريب. عثر على سيدة متزوجة ميتة في فندق دلالكان بدار قدوس بمديرية تيفاون، لقد حددت موعدا مع حبيبها في هذا الفندق، لقاء انتهى بدراما. وقد أخبرت عائلتها بأنها ذاهبة إلى توبا عندما تم لم شملها مع حبيبها في ذلك التاريخ، وقام رجال إطفاء بنقل جثتها إلى مستشفى سرين عبد العزيز في تيفاون. أما حبيبها فهو حاليا في يد فرقة دركمبور الذي فتح تحقيقا لمعرفة أصل الوفاة. نهاية الموجز، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.